بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. هنكمل مع بعض يا جماعة إن شاء الله الفكرة بتاعتنا، وهنبدأ عشان ننشئ الليبل. بعد الانبوت طبعا في عندنا ليبل، هقول له let the label بيساوي document dot create element، وهنكريت عنصر label بالشكل ده. طبعا يا جماعه الليبل فيه اتريبيوت اسمه for، فاقول له add for attribute. هتضيف الفور اتريبيوت ازاي؟ عشان تضيف الفور اتريبيوت هقول له ذا ليبل، لو جيت قلت له for طبعا كده مش هتشتغل، فهتقول له html4. html4 اللي هو الاتريبيوت اللي اسمه for. الاتريبيوت ده احنا جبناه منين يا جماعه؟ اهو من شويه كنا كاتبينه اهو، هيحط لك نفس بالظبط اللي هو answer underscore 1 answer underscore 2 عشان يبقى نفس الاي دي بتاع اللي هو الانبوت هو نفسه اللي الفور بتناديه في الليبل، عشان طبعا لما تدوس على الليبل يختار الانبوت اللي جنبه بالشكل ده. طيب اهو كده تمام، ده بالنسبه للليبل. دلوقتي عملنا ليبل، ضفنا له الاتريبيوت بتاعه، محتاجين نعمل التكست بتاع الليبل. هقول له create label text بالشكل ده. هقول له هنا مثلا نسميه label text let the label text بيساوي document dot create text node. طيب الليبل تكست يا جماعه، او اللي هو الليبل تكست المفروض ان هو الاجابه اللي احنا اصلا حطيناها في الداتا انسر دي. حد فاكر اللي في الداتا انسر بالظبط؟ فنفس اللي انت عملته هنا ده اهو هتضيفه هنا، هي دي الاجابه. يبقى الاجابه هتكون جوه الليبل، وهتكون جوه اتريبيوت الداتا انسر الموجود على الانبوت. حلو جدا الكلام ده. عملنا الحمد لله التكست. محتاجين ايه بقى؟ محتاجين add the text to label. هقول له هنا the label dot append child، وهنضيف التكست. كده كله تمام، كله تمام. كده بقى عندنا input، كده بقى عندنا label، فاضل ان احنا نضيف الانبوت والليبل للمين ديف. فهكتب هنا add او append عشان نبقى ماشيين عليها، او add مفيش مشكله. add input زائد label to main div بالشكل ده. هقول له main div dot append child. هنأبند ايه الاول؟ هتأبند الراديو الاول علشان خاطر انت عايز الانبوت بعده، فهقول له ان انا عايز أبند الراديو، بعديه على طول أبند الليبل. حلو الكلام، حلو الكلام. كده بقى عندك ديف رئيسي جواه انبوت وجواه ليبل، ومحتاجين ان احنا نضيفه في منطقه الانسرز اللي هي فين؟ اللي هي دي answers area. هل احنا مختارينها قبل كده دي؟ لا، مش عاملين لها select. هنطلع فوق خالص واقول له هنا let answers area بتساوي document dot query selector، وادي العنصر بتاعي اللي اسمه answers area. طبعا سميه زي ما تحب، مفيش مشكله، مالكش دعوه بالتسميات بتاعتي انا طبعا عشان ما نضيعش وقت الفيديو. هنا append all divs to answers area بالشكل ده. هقول له answers area dot append child، واحط فيها المين div بالشكل ده، واقول له تمام، ويا رب يكون في مشاكل. الحمد لله مفيش مشاكل. ادي اول حاجه عشان نتاكد answers 1 زي ما انت شايف تمام. to make text bold ومكتوب answers 1، وهنا الانبوت بتاعنا to make text bold دي الداتا انسر، التايب راديو، الاي دي اسمه answers underscore 1. فطبعا لو دوست على اي واحد من الليبلز هيختار الانبوت اللي جنبه. حلو جدا. في حاجه كده جت على بالي ممكن نعملها. خلينا نقول هنا مثلا عايز اقول له لو ان احنا عايزين نخلي اول واحد make first option selected، عايزين اول option عندنا او اول answer عندنا تكون checked مش selected، ان هي تكون checked by default. هنعمل ايه؟ خلينا نقول له لو اول عنصر عندنا هنا الاندكس بتاعه كام. خلينا نشوف في الفور. اول عنصر عندنا i، فاقول له لو الاي equal to 1 اللي هو 1 طبعا اهي، ده اول عنصر عندنا. لو الاي equal to 1 اللي هو اول input radio هتعمله، عايز ان هو يكون checked، فهقول له الراديو input dot checked بتساوي true بالشكل ده. كده اول واحد عندنا هيكون checked by default زي ما انتم شايفين اهو. الحمد لله، وهو ده المطلوب اثباته، ومش عايزين اكتر من كده.
كده يا جماعه الحمد لله خلصنا الفانكشن بتاعتنا. ممكن نعمل عليها تعديلات باذن الله قدام، بس كده الحمد لله انشأنا السؤال بتاعنا. وعشان تتاكد احنا ليه عملنا الحركه دي قبل ما اقفل الدرس، لو طلعنا فوق وخلينا الكرنت اندكس ده 3 هيجيب لك السؤال رقم 4 في الاوبجكت، شايف اللي هو 0 1 2 3 اللي هو رابع سؤال عندي. عشان تفهم الفكره هتحصل ازاي، ان السبميت انسر هيغير الكرنت اندكس، فتبدا ساعتها تجيب السؤال اللي بعده من غير اي مشكله. يا رب يا جماعه الدرس يكون بسيط وسهل وعجبكم، واشوفكم ان شاء الله في الدرس الجاي، والسلام عليكم.